الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بالإحسان إلى يوم الدين أما بعد الموقش مانا سبحانه وتعالى ننمك فرزا إنوات محمد صلى الله عليه وسلم أما هورو نميجيشا دوكمنجي إسمورياتو الصحيحو المسند من أسبابي النوزول إمهانفو يوغوه شورغا كويمني موميروغا قرآنين تجندية كلي حديثون الصحيح دتنا حديثون حسن دوكري تجي أروهير الكاني وغواب أندي بجباتر حديثي ولكن الله يهدي من يشاء وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا بتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون الآية مري آية تجون مونسي أكاريو آية تريبو غاني ريهو سبب النوزول إمهانفو زوغوه شورغا كوري آية مري سورتي البكار مرينا بري ريكا تبانسي تريبير همغي تفسيه إيسي آية نيتي إمانا سبحانه وتعالى يتبجير مري آي الله سبحانه وتعالى نوكا بجيمتو محمدين صلى الله عليه وسلم ليس عليك هداهم كم بجوكوري يوي مهانوزي نوشينزوي وكيو وكاقوابو يبقى الله سبحانه وتعالى يبجيمتو محمدين صلى الله عليه وسلم يوه و ليش ندي بسبوعigt سبحانه وتعالى اللح grant سبحانه وتعالى خ BIمانه وتعالى من غيره جهب was و明ه سبحانه وتعالى يبي إمانه وتعالى ايوه و راه صلى الله عليه وسلم تبقى الله سبحانه وتعالى ما بتعالى تبقى الله سبحانه وتعالى يبقى الله محمدين سبحانه وتعالى ترجمة نانسي قنقر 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 قال الإمام أبو جعفر بن جرير رحمه الله تعالى قال حدثنا أبو داود عن سفيان عن جعفر بن إياس عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنهما قال كانوا يكرهون أن يرضقوا لقرابتهم وفي الرواية لأنسابهم من المشركين فسألوا فرخص لهم فنزلت هذه الآية ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا بتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون الحديث مري حديثي يا عبد الله بن عباس رضي الله عنهما أبو جعفر بن جبير سبب النزول إمهان في إيمان سبحانه وتعالى يهشريمتوا محمدين صلى الله عليه وسلم ويمرونغوا أغرقراموا لسورة البكرة قال عبد الله بن عباس أبو جعفر كانوا يكرهون أن يرضقوا لقرابتهم أبو جعفر بن عباس أبو جعفر أبو جعفر بن عباس أبو جعفر كانوا يكرهون أن يرضقوا لقرابتهم أبو جعفر بن عباس أبو جعفر أبو جعفر بن عباس أبو جعفر اشتركوا في القناة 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 اشتركوا في القناة